السلام عليكم خويا. بما انه انت ابو اسواق ومعروف هنا داخل المحل، والجوارين منا والاقارب كلهم يعرفوك، احنا منظمة انسانيه ونساعد الناس الفقراء ونوزع هذا الدخل، بما انه يسمونه قاصه او دخل، انتم شو تسمونه سمونه، ونوزع به للناس الفقراء. احنا راح نخليه يمك هنا، وانت يا اللي تريد تتبرع يدب فلوس، انت خليه يمك، احنا كل راس شهر نجي ناخذ المبلغ، ممنونين منك يا اخوي. السلام، هلا اخوي، بارك الله بكم. والله هذا عملكم انسان ويرضى رب العالمين ويرضى حتى البشر، بارك الله بكم وكن كل الشباب مثلكم. خويا انا هذا راح اخليه هنا، وهسه راح اكتب عليه دخل للمساعدات والفقراء واليتامى والمحتاجين وذو السبيل، وانت لما تمر من هنا تكسره وتاخذ الفلوس اللي وتعطيني دخل جديد، وهم خليه هنا. بارك الله اخوي بيكم. اي والله يا اخوي، احنا سوينا هاي المبادرة انا واخوي واصدقائي، واصدقائي وديتهم يوزعون ديش الجهل من هناك، واحنا جينا انا واخوي من هنا راح نوصل لهناك للاخير ان شاء الله، واحنا كل راس شهر نجي.